سلام أخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنقول لكم عيد سعيد. بغيت نشارك معكم كيكة العيد ماشي حلوة مالحة، لأنه كلشي تبارك الله كيكون حلو الحلويات، وخصنا نفكروا في لي ديابيتيك وحتى على صحتنا ما نكتروش في الحلاوة. فأنا بغيت نشارك معكم هاد الكيكة مالحة كتجي سهلة وما فيهاش مكونات كتيرة. نشوفوا المقادير. أول حاجة عندي شريحة مقطعة طريفات صغار، معلقة كبيرة ديال جبن اللي دهن، عندي 4 البيضات، عندي 100 غرام ديال الكركاع مقطع دو مورسو، جوج خمارات حمرين، جوج كيسان ونصف ديال الدقيق، ونص كاس ما بين زبدة وزيت. هنا كناخد الباتور اولا البول كنوضع فيه الزيت مع الزبده. انا كما كتعرفوا كندير مواتي مواتي باش كتجي الكيكه هشيشه. كنضيف البيض، كنضيف نص كاس ديال الحليب، معلقة صغيرة ديال الملح، ومعلقة كبيرة ديال الجبن. صافي هنا كنطربوا المكونات كاملة، يمكن تضربوها بالخلاط الكهربائي ولا بالباتور. هنايا كنضيفوا الخميره الدقيق، جوج ساشي ديال الخمارات. صافي كنخلطوهم مزيان وكنضيفوا تدريجيا. كناخذ هنا معلقه صغيره ديال الدقيق كنضيفها للكركاع والشريحه، كنخلطها باش ما تهبطش ليا ملي نوضعهم في الكيك، هكا يبقاو ثابتين. صافي كنضيف الدقيق شويه بشويه وكنبقى نخلط تدريجيا. هذا اخواتي هو القوام ديال الكيك، كيجي خفيف بهذه الطريقه هذه. كناخذوا مول كندهنوه بقليل من الزيت وشويه ديال الدقيق، كنفرغوا الخليط ديالنا قليل من خليط الكيك، وكنديروا الكركاع مع الشريحه بهذه الطريقه هذه باش ما كيهبطوش لتحت وكيبقاو لينا وسط الكيك. وفي الاخير كنوضعوا الخليط الكيك وكنسرحوه بهذا الشكل هذا باش يبقى عندنا الخليط الكيك مقاد. فاش كنخرجوه من الفران كنسقيوه بكاس كبير ديال الحليب وهو سخون. كما كتشوفوا اخواتي بهذه الطريقه هذه باش كيجينا الكيك رطب. هنا اخواتي خديت قليل من الجبنه او جبنه الدهن، خففتها بشويه ديال الحليب وضعتها في جيب حلواني وشكلت بها هاد الخطوط هذا باش تعطينا هاد الديكور. زينتها بقليل من الجنجلان كحل والشريحه. كيمكن لكم تزينوها كذلك بالكركاع، وكنتمنى تعجبكم وتجربوها.